Simple. Past simple أعزائي الطلبة، بعنوان الماضي البسيط. الماضي البسيط، simple سابقا مرت علينا، شو معناها؟ بسيط. Past كلمة جديدة اليوم تعرفنا عليها، شنو معناها؟ ماضي، الماضي البسيط. Okay، الماضي البسيط صار شوي تعرفنا عليه، صح؟ موضوع مهم، انطيني تعريف اكثر عليه حتى فهمه. هذا الزمن عندما اتحدث عن شيء فعلته في زمن الماضي وانتهى وليس له علاقة في زمن حاضر. Okay، وليس له اي تأثير ايضا، ما له اي تأثير، شيء سويته انتهى راح. القاعدة هي شنو؟ اكيد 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 اي جملة تبدأ، ممتاز، فاعل زائد فعل زائد شنو تنتهي الجملة؟ ممتاز، بمفعول به. هاي انتهينا. الفاعل وضحناه، المفعول به وضحناه ايضا، صار سهل، انا متاكد. قلنا وين المشكله؟ المشكله باي زمن؟ مشكلته وين قلنا؟ بالفعل.